السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد تتخطى الملايين ممن سبقوك إلى الله بعبادة ليلة واحدة فقط، ألا وهي ليلة القدر، وهي في العشر الأواخر من رمضان. المحروم من فاتته هذه الليلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عبادة هذه الليلة تعدل أو أكثر من عبادة 83 سنة. والله المحروم من حرم خيرها، فهي في العشر الأواخر. فأنت إذا قمت العشر وتعبدت لله في هذه العشر فقد أصبت ليلة القدر، وهنيئا لك إن تقبلك الله. سمعتم كلام الشيخ بدر؟ تأملتم في كلام الشيخ بدر؟ من أجل ذلك أخي اجعل شعارك مثل شعار موسى عليه السلام. قال الله عز وجل في سورة طه: وما أعجلك عن قومك يا موسى، قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. كن مسابقا مسارعا في هذه الأيام حتى تصل إلى أعظم نعيم. قال الله: ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم.